محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. يا أرحم الراحمين ارحمنا وارحم الجماعة الحاضرين، بارك شافنا وعافنا ونزل القرآن الشفاء والعافية والرحمة والبركة برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا لهم في هذا المكان يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل المكان هذا مكانا مباركا مرحوما مرزوقا مغفورا، بعيدا عنا وعنهم الحسد والنظر وسائر المشاكل والمشكلات برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين. تقبل دعانا ببركة الأنبياء والأولياء والصالحين، خاصة وخصوصا سيدنا القطب الرباني والهيكل الصمداني سيدنا الغوث الأعظم أبي محمد محي الدين عبد القادر الجيلاني، وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. آمين. صلى الله عليه وسلم. سيدنا هذا يستضيفه بس المفتاح الصغير سيدنا. عليه الصلاة والسلام. يا رب العالمين.